السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلبة وطالبات الشهادة الإعدادية. أنا مرحبا بيكم في حلقة جديدة. معاكم مستر طه البنا من قناة إيزي إنجليزي. النهاردة إن شاء الله Final Revision Part 5، الجزء الخامس إن شاء الله من مراجعتنا. النهاردة هنخصص المراجعة لبلاك بيوتي، القصة اللي عندنا، الشابترز الخاصة طبعا من أول Chapter 4 Chapter 5 Chapter 6 مع بعض. بس قبل ما هنبدأ زي ما احنا متعودين إن شاء الله نقول بقى دعاء. النهاردة طبعا مش هنستلم امتحان، لكن احنا هنستلم مراجعة. فنبدأ كده كأننا هنذاكر إن شاء الله. اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين، واللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك وقلوبنا بخشيتك وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير، حسبنا الله ونعم الوكيل. وعايزك بقى تتك على دي قوي، ها، عشان أنا عارف وحاسس بيكم. معلش إن شاء الله خير. نبدأ بقى مع بعض. عندنا القصة هتكون متقسمة إن شاء الله شخصيات. مش عايزين ننسى الشخصية اللي قدامنا، أو بمعنى أصح كاتبة الرواية أنا سيويل. ما ننساش الأسئلة بتاعتها. يعني هي مش مهمة طبعا زي الترم الأول، ولكن الخوف إن حد يلعب معانا الدنيئة من الآخر يعني، وإحنا طبعا يعني عايزين نكون مستعدين بشكل صحيح. طيب question number 1، نبدأ على طول إن شاء الله عشان ما نضيعش وقت. Who is the author of the story Black Beauty؟ من هو مؤلف قصة Black Beauty؟ أنا سيويل، ده اسمها، حاول تحفظه. Number 2، where was Anna Sewell born and when؟ أين ولدت أنا سيويل ومتى؟ In England in 1820، في إنجلترا في عام 1820. Why did Anna Sewell decide to write about the life of a working horse؟ لماذا قررت أنا سيويل أن تكتب القصة بتاعتها عن حياة حصان عامل، يعني حصان بيشتغل، مش لأن احنا عندنا working horse وعندنا show horse. فاللي هو الورك لاين والشو لاين، يعني الحاجات اللي هي بتبقى بتاعت العرض دي، اللي بيبقى شكلها حلو، ودي بتخش مسابقات. لكن الحصانة العاملة بتخش مسابقات تانية زي الكلاب كده، في working line وفي show line. anyway، هي ليه كتبت القصة بتاعتها عن حصان عامل؟ because she wanted people، لأنها أرادت إن الناس to understand، إن الناس تفهم that looking after horses، إن الاعتناء بالحصانة was very important، شيء مهم. جميل. دي الثلاث أسئلة اللي ممكن يقولنا عن كاتبة الرواية. طيب نبدأ بقى مع تاني شخصية عندنا، وأول شخصية في الرواية. ابتدت معانا من chapter 4 طبعا، ومعانا باقي الشخصيات لغاية chapter 6. طيب who was Earl Smith؟ من هو Earl Smith؟ He was a rich man who bought Black Beauty. هو كان رجل ثري اشترى Black Beauty. خلي بالنا بقى ان احنا الاسئله نفسها ال WH question دي احنا ممكن طبعا بتجيلنا لو انا بتسأل عن الشخصيه في اسئله الماتشنج، في اسئله التوصيل، يبقى هي عشان بس ما اقعدش ادي الاسئله دي واروح اعمل لك اسئله الماتشنج تاني. طب ما هي برضو الحاجه متكرره. احنا تقسمناها شخصيات، والسؤال اللي هيتحفظ عن الشخصية الجملة قد تكون برضو موجودة عندي في سؤال الماتشنج، في سؤال التوصيل، فأنا أبقى عارف إن أنا هوصلها بالأخ إيرل سميث، وهكذا بقى مع باقي الشخصيات. طيب يبقى he was a rich man، هو رجل غني، who bought Black Beauty، الذي اشترى Black Beauty. طيب how was Earl Smith house at Earlshall Park؟ كيف كان منزل إيرل سميث في إيرلشال بارك؟ طبعا أو ما الفرق ما بينه وما بين بيرتويك، عشان برضو نفس السؤال ده بيتكرر. It was bigger and more modern than بيرتويك. أي كان المنزل أكبر وأكثر تطورا، أكثر حداثة من بيرتويك بارك. جميل، اللي هي بتاعت مستر جوردن. طيب number 3، What would Earl Smith do if the horses couldn't pull the carriages؟ ماذا سيفعل السيد إيرل سميث لو لم تستطع الخيول جر العربات؟ He would sell them، سيقوم ببيعهم. جميل جدا. الشخصية الثالثة ليدي بقى، ليدي سميث، السيدة سميث، زوجة إيرل سميث. Who was Lady Smith؟ من كانت السيدة سميث؟ She was Earl Smith's wife، هي زوجة السيد إيرل سميث. What did Lady Smith use Black Beauty for؟ في ماذا استخدمت السيدة سميث Black Beauty؟ To pull carriages، لجر العربات، وطبعا العربية بتاعتها يعني تحديدا. Number 3، Why did Lady Smith use a special reins for horses؟ لماذا استخدمت السيدة سميث
الألجمة الخاصة بالخيول وحاجة كده يعني على الموضة زي ما نقول، لأني طبعا because she liked the latest fashion، لأنها كانت تحب أحدث صيحات الموضة. جميل. York. Who was York؟ من كان يورك؟ He was Earl Smith's helper، كان المساعد بتاع Earl Smith. جميل. How did York feel about the reins؟ كيف كان يشعر يورك تجاه الألجمة؟ He felt angry، كان يشعر بالغضب تجاهها، ما كانش بيحب السيدة سميث إنها تلبس الحصنة الجامدة. What did York do to Ginger and Beauty after the fall؟ ماذا فعل يورك لجينجر وبيوتي بعد سقوطهما؟ He washed their wounds، غسل الجروح بتاعتهم with hot water، بماء ساخن. What did York say when Earl Smith decided to sell the horses؟ ماذا قال السيد يورك، أو ماذا قال يورك، لأن يورك طبعا عامل، بلاش نقول السيد، نسمي كل حاجة باسمها. عندما قرر السيد إيرل سميث بيع الخيول. He said that he knew a man in Bath، هو قال إن هو يعرف رجل في مدينة باث who needed a good horse، اللي كان محتاج حصان جيد. طيب why did York choose that man in Bath؟ وده سؤال ممكن يبقى critical شوية. ليه يورك اختار الراجل ده في مدينة باث؟ فأنا لازم أبقى فاهم إن هو اختاره لأنه شخص بيعتني بالحصانة جيدا. because that man looks after his horses well، لأن هذا الرجل يعتني بخيوله بشكل جيد. جميل جدا. Barry. Mr. Barry. Said Barry. Who was Mr. Barry؟ He was a businessman، كان رجل أعمال، and Black Beauty's new owner in Bath، وهو المالك لبلاك بيوتي في مدينة باث. خلي بالك بقى، شوف الحاجات ماشية ازاي بالترتيب اهي. تمام. Why did the doctor advise Mr. Barry to ride a horse؟ لماذا نصح الطبيب السيد باري إنه يمتطي حصان؟ ليه؟ To keep him healthy، لكي يبقى بصحة جيدة، as he had a little exercise، لأنه في الحالة دي بيمارس رياضة إلى حد ما، يعني زي ما بنقول كده، لكي يحافظ على صحته، لأنه كان يمارس الرياضة إلى حد ما. فلما يمارس الحصانة كمان ويبدأ ينطلق في الهواء الطلق كده بالحصان، يبدأ يحس شوية إن الصحة بتتحسن، زي ما بيقولوا كده ركوب الخيل عز يعني. Number 3. Who was Mr. Barry's helper؟ من كان المساعد بتاع السيد باري؟ أيوة، he was Filcher، كان فيلتشر هو المساعد. Number 4. What did Mr. Barry do when he knew that Filcher was stealing Black Beauty's food؟ ماذا فعل السيد باري عندما علم أن فيلتشر كان يسرق طعام بيوتي الحصان؟ He called the police and they arrested him، استدعى الشرطة والشرطة قبضت على فيلتشر. تمام. طبعا فيلتشر بقى الشخصية السادسة عندنا. Who was Filcher؟ من كان فيلتشر؟ He was Mr. Barry's helper who looked after Black Beauty، هو كان مساعد السيد باري وهو اللي كان يعتني ببلاك بيوتي. نخلي بالنا تاني بكرر ان نفس الاسئله دي ممكن تيجي choices، يقول لي فيلتشر ويجيب لي الجمله دي في الناحيه التانيه، انا اسف، في الماتشنج، في التوصيل، ان ممكن يجيب لي فيلتشر في الكولوم A، والكولوم B جايب لي he was Mr. Barry's helper who looked after Black Beauty، فانا هوصل الاثنين ببعض. سؤال التوصيل، فمش هكرر نفس الأسئلة تاني في التوصيل. هو النهاردة أنا براجع ال WH questions كلها، اللي قد تكون WH question وفي نفس الوقت ممكن تيجي في الماتشنج. Number 2. What did Filcher do with Beauty at first؟ ماذا فعل Filcher مع Beauty في البداية؟ He looked after Beauty، اعتنى بيه، and brought him the best food، وكان بيشتري له أو بيحضر له أفضل طعام. Number 3. What happened when Filcher began to give Beauty less food؟ إيه اللي حصل لما فيلتشر بدأ يعطي طعام أقل لبلاك بيوتي؟ بيوتي felt hungry، بدأ يشعر بيوتي بالجوع، and exhausted، وبقى مرهق all the time، طول الوقت. جميل جدا. Number 4. What did Filcher do with Beauty's food؟ ماذا فعل فيلتشر بطعام بيوتي؟ كان بيعمل بيه إيه؟ He put it in a basket، كان بيحطه في سلة، and took it home، وكان بياخده للبيت. طيب مش عايزين نكمل بقى هنا لأن في سؤال تاني. Why did Filcher steal Black Beauty's food؟ ليه هو كان بيسرق الطعام؟ لكن لو جالك في الامتحان ممكن تضم الإجابتين على بعض، مفيش مشكلة. To give it to his rabbits، لكي يعطيها للأرانب بتاعته، which he sold at the market، اللي كان بيبيعها في السوق. طبعا عايزها تسمن، فبيديها من أفضل طعام كان بيجيبه السيد باري طبعا للحصان بتاعه.
What happened to Filcher when Mr. Barry knew that he was a thief? ماذا حدث لفيلتشر لما السيد باري عرف ان هو لص؟ خلاص كده عرفنا. he was arrested by the police. هو تم القبض عليه بواسطة البوليس. تم القبض عليه بواسطة البوليس أو الشرطة زي ما اتفقنا. جميل. ننتقل للي بعد كده. جيري باركر، وده كان أفضل مالك بشهادة بلاك بيوتي. يا ريت ما ننساش الجزئية دي. Who was Jerry Barker? من كان جيري باركر؟ He was a kind taxi driver in London. كان سائق عطوف طيب لعربة أجرة في لندن. Where did Jerry live? أين عاش جيري؟ أو أين كان يعيش؟ He lived in a small house in London. كان يعيش في منزل صغير في لندن. How much money did Jerry pay for Black Beauty? كم دفع جيري من المال لشراء Black Beauty? He paid 24 pounds. دفع 24 جنيه. خلي بالكم من الأسئلة اللي ما اتكررتش كتير في امتحانات. أنا بكرر أهو. خلي بالنا. سؤال تفصيلي شوية. 24 جنيه. How many children did Jerry Barker have? كم عدد الأطفال اللي عند جيري باركر؟ احنا قلنا عنده 2. He had 2 children, Harry and Dolly. هاري ودولي. Number 5. How was Jerry's family? كيف كانت عائلة السيد جيري؟ They were all very happy people. كانوا جميعا سعداء للغاية. سعداء جدا. عائلة سعيدة جدا. Okay. Number 6. Where did Jerry take Beauty on the first day? أين أخذ جيري بلاك بيوتي في يومه الأول؟ خدوا وداه فين؟ To a wide street، لشارع عريض where there were big houses، حيثما يوجد المنازل الكبيرة and shops والمحلات filled with food الممتلئة بالطعام. Who helped Jerry look after Beauty? من كان يساعد جيري للاعتناء ببيوتي؟ His son Harry. ابنه هاري. Question 8. What was Jerry doing outside the shops? ماذا كان يفعل جيري خارج المحلات؟ He was waiting for passengers. كان ينتظر الركاب. Number 9. Why was Jerry a very good driver? لماذا كان يعتبر جيري سائقا جيدا أو بارعا زي ما بنقول؟ He drove carefully. كان بيقود بحرص among carriages بين العربات people الناس and the taxis وعربات الأجرة. ممتاز. Number 10. Why did Jerry offer to help the poor woman and her son? لماذا عرض جيري أن يساعد السيدة الفقيرة وابنها؟ Because she couldn't carry her son to the hospital. لأنها لم تكن تستطع إنها تشيل ابنها أو تحمل ابنها إلى المستشفى طول المسافة دي. Why did Jerry wait outside the rich man's house? لماذا كان ينتظر جيري خارج منزل الرجل الثري؟ Because he was asked to take the rich man home from a large house. لأنه كان هياخده لبيته من منزل كبير in the west of London في غرب لندن. How long did Jerry wait outside the rich man's house? كم من المدة انتظر جيري خارج منزل الرجل الثري؟ He waited for more than an hour. انتظر لأكثر من ساعة. Number 13. How was Jerry when he got home after waiting for the rich man? كيف كان حال جيري عندما عاد إلى المنزل بعد انتظار الرجل الثري خارج البيت بتاعه؟ He became ill and coughed all the time. أصبح مريض وظل يسعل يكح طول الوقت. جميل جدا. Question 14. What advice did the doctor give Jerry to stay healthy? ما النصيحة اللي أعطاها الطبيب لجيري لكي يبقى بصحة جيدة؟ Not to drive taxis anymore. ألا يقود عربات الأجرة مطلقا أو مرة أخرى. ما يركبش العربيات دي تاني. خلاص. Number 15. What did Jerry's wife do when he wasn't able to drive a taxi? ماذا فعلت زوجة جيري عندما لم يعد قادرا على قيادة العربة الأجرة؟ عملت إيه؟ She wrote to Mrs. Fuller. هي كتبت للسيدة فولر and asked her وطلبت منها if she had any work for Jerry. لو كان لديها أو إذا ما كان لديها أي عمل لجيري. جميل. Number 16. What did Mrs. Fuller say about Jerry? ماذا قالت السيدة فولر عن جيري؟ She said that Jerry was kind and was one of the best drivers. قالت عنه إنه شخص طيب وإنه يعد من أفضل السائقين الموجودين طبعا في لندن. جميل. طولنا شوية مع جيري لأنه طبعا احنا قلنا أفضل مالك لبلاك بيوتي فعشان كده. طيب مستر ثوروجود السيد ثوروجود. Who was Mr. Thorogood?
He was an old farmer. كان فلاح أو مزارع كبير في السن. Where did Mr. Thorogood take Beauty to? إلى أين أخذ بلاك بيوتي؟ طبعا ساعتها بلاك بيوتي كان مريض وكان تعبان وكان اتناقش هو أصلا وحفيده عشان يشتروا بلاك بيوتي ولا لأ. فخدوا to a large field لحقل واسع كبير. What did Mr. Thorogood give Black Beauty every day? ماذا كان يعطي السيد ثوروجود بلاك بيوتي كل يوم؟ كان بيديله ايه كل يوم؟ He gave him good food. كان بيديله طعام جيد عشان تتحسن صحته. Who looked after Beauty when Mr. Thorogood bought him? مين كان بيعتني ببيوتي عندما اشتراه السيد ثوروجود؟ ما ننساش his grandson Willie. حفيده ويلي. How was Mr. Thorogood when he took Beauty for a drive? كيف كان يشعر السيد ثوروجود عندما أخذ بيوتي للسير؟ خده يعني زي ما قلنا ركبه امتطاه ولف بيه عشان يحس كده هل يا ترى الخيل ده أو الحصان ده حصان جيد ولا لا؟ He was pleased to buy him. كان مسرورا بأنه اشترى الحصان ده. جميل. Miss Bloomfield والمالكة الأخيرة طبعا. Who was Miss Bloomfield? A woman who lived in the country with her two sisters. سيدة كانت تعيش في الريف مع أختيها. What did Miss Bloomfield need? She needed a new horse. ماذا كانت تحتاج السيدة بلومفيلد؟ كانت تحتاج لحصان جيد. Who came to take Beauty to Miss Bloomfield's home? مين اللي جه عشان ياخد بلاك بيوتي إلى بيت السيدة بلومفيلد؟ جو جرين. جو جرين اللي كان شغال مع جوردن في الأول خالص في أول القصة طبعا. How did Joe Green look after Beauty at Miss Bloomfield's home? كيف قام جو جرين بالاعتناء ببيوتي في منزل السيدة بلومفيلد؟ He was very good at looking after Beauty. كان بارعا. اتعلم بقى لأنه ساعتها كان شخص صغير جدا أيام ما كان شغال مع سكواير جوردن. طيب He was very good at looking after Beauty. كان بارعا زي ما اتفقنا في الاعتناء ببلاك بيوتي. طيب how long did Beauty live with Miss Bloomfield? قد ايه عاش؟ ما المدة التي عاشها بيوتي مع بلومفيلد؟ for a year. عاش لمدة سنة. جميل جدا. البطل بتاعنا بقى بلاك بيوتي الشخصية العاشرة. How did Black Beauty feel when Lady Anne rode him around the park? خلي بالنا بقى شوفوا في حاجات بتتكرر ما بين ليدي آن اهو تاني وما بين بلاك بيوتي يعني اكننا بنراجع برضو نفس الشخصية مرة تانية. He enjoyed طبعا المفروض she enjoyed these rides. she المفروض كانت تستمتع لأن هنا Lady Anne. she المفروض هنا يا جماعة she enjoyed these rides. كانت تستمتع بهذه الرحلات. Did Black Beauty like the reins and why? هل بلاك بيوتي كان يحب اللجام المخصوص اللي كانت بتركبه ولماذا؟ No he didn't. لا طبعا ما حبوش. he didn't like them. ما كانش بيحب اللجام ده because they were uncomfortable. لأنها لم تكن مريحة أو اللجام ده لم يكن مريح. جميل. What happened to Black Beauty after the fall? ماذا حدث لبلاك بيوتي بعد السقوط؟ His knees were badly damaged. تضررت ركبته بشكل أو ركبه طبعا الاثنين بشدة أو بشكل بالغ. How was Black Beauty taken to Bath? كيف أخذ بلاك بيوتي إلى مدينة باث؟ He was taken on a train. أخذ على متن قطار. جميل جدا. Why couldn't Beauty walk very fast when he was hired in Bath? لماذا لم يتمكن بيوتي من السير بسرعة عندما كان يؤجر في مدينة باث؟ Because the stone is in his foot. بسبب الحجر اللي كان في قدمه دخل في قدمه وبرضه في نفس الوقت كان الحجر مؤلم جدا. was very painful لأن كان بيألمه للغاية. How did Beauty feel when Felcher gave him less food? كيف كان يشعر بيوتي عندما أعطاه فيلتشر طعام أقل؟ He felt hungry. شعر بالجوع. He had less energy. لديه طاقة أقل. And felt exhausted all the time. وكان يشعر بالإنهاك طوال الوقت. السؤال ده احنا جاوبناه من شوية وقلنا felt exhausted. He felt exhausted all the time. تنفع برضه ما فيهاش أي مشكلة. What was one driver's opinion when he looked at Beauty? ماذا كان رأي أحد السائقين عندما نظر إلى بلاك بيوتي؟ He said that Beauty was too handsome to pull a taxi. قال إنه
حصان وسيم جدا على جر عربة أجرة، يعني المفروض ده يعيش عند عائلة غنية، ما يشتغلش الشغلانة دي، ما يتهنش. جميل. What did Mr. Grant say when he saw Black Beauty؟ ماذا قال السيد جرانت عندما رأى Black Beauty؟ He said that Beauty was a good horse and he would do well. قال إنه حصان جيد وهيؤدي عمله بطريقة جيدة. Why did Beauty began to trust Jerry Parker؟ ليه بدأ Black Beauty يثق في جيري باركر؟ Because he was a very good driver، لأنه كان سائق بارع جدا. Who fed Beauty when Jerry was ill؟ مين اللي كان بيطعم Black Beauty لما كان جيري مريض؟ هاري اللي هو ما بين قوسين جيرسون ابن جيري fed him، أطعمه أو كان يطعمه. Did Beauty live happily with Skinner and why؟ هل بيوتي عاش بشكل جيد بسعادة مع سكينر ولماذا؟ No, because Skinner worked 7 days a week and Beauty didn't have enough food or rest. لأ، لأن سكينر كان بيشتغل 7 أيام في الأسبوع وإن بيوتي ما كانش بيتناول الطعام الكافي ولا بياخد قسط كافي من الراحة. What happened to Beauty when he started to climb a hill with Skinner's carriage؟ ماذا حدث لبيوتي لما بدأ يتسلق تل مع عربة سكينر؟ He couldn't breathe، ما كانش قادر يتنفس and suddenly fell to the ground. ما كانش قادر يتنفس وفجأة سقط على الأرض. جميل جدا. What did the vet tell Skinner about Beauty؟ ماذا أخبر الطبيب البيطري سكينر بخصوص بيوتي؟ قال له إيه؟ The vet told Skinner that Beauty needed good food and rest. قال لسكينر الطبيب إن بيوتي محتاج طعام جيد وقسط من الراحة. Why did Skinner sell Black Beauty؟ لماذا باع سكينر بلاك بيوتي؟ because he couldn't work، لأنه لم يعد قادر على العمل. هو عايز حصان بيشتغل طول الوقت. How did Beauty feel when spring came at Mr. Thorogood's field؟ كيف كان يشعر بلاك بيوتي عندما أتى فصل الربيع في حقل السيد ثورغود؟ He felt strong again، شعر قويا مرة أخرى. How was Beauty's work in Miss Bloomfield's home؟ كيف كان عمل Black Beauty في منزل السيدة بلومفيلد؟ It was very easy، كان عملا سهلا جدا. How did Black Beauty's story end؟ كيف انتهت قصة Black Beauty؟ It ended happily، انتهت بسعادة and his troubles were over، وقد انتهت جميع مشاكله. جميل جدا. فاضل عندنا طبعا شخصية جينجر. Where was Ginger put to recover؟ أين وضعت جينجر لتتعافى؟ She was put in a field with Beauty، وضعت في حقل مع Beauty. How did Ginger and Beauty spend their time until they recovered؟ حتى تم التعافي. كيف قضوا وقتهم بيوتي وجينجر حتى تم التعافي بشكل كامل؟ They spent a lot of time chatting، قضوا وقت طويل جدا في الدردشة. How did Ginger look like when Beauty saw her in London؟ كيف كانت تبدو جينجر عندما رآها بيوتي في لندن؟ She was very thin، كانت نحيفة جدا and very old، وكبيرة جدا في السن. Her eyes were sad، عينيها كانت حزينة. She was coughing، كانت بتسعل، كانت بتكح. جميل. Who bought Ginger after the fall؟ من اشترى جينجر بعد أن سقطت أو بعد حادثة السقوط؟ A wealthy man، رجل غني. Why did the wealthy man sell Ginger quickly؟ لماذا باع الرجل الثري جينجر بشكل سريع؟ Because she wasn't able to run fast after the fall، لأن ما كانتش قادرة تجري بعد السقوط، تجري بسرعة. Number 6. Did Ginger blame the drivers for being bad to her and why؟ هل ألقت جينجر اللوم على السائقين عشان هم سيئين تجاهها أو بيعاملوها بشكل سيء ولماذا؟ No, she didn't. She knew that life was difficult for them too. لا، ما لمتهمش لأنها كانت تعلم أن الحياة صعبة بالنسبة إليهم أيضا. جميل. هنا إن شاء الله بنوصل لنهاية حلقتنا. يا ريت ما ننساش لايك وشير وما نحرمش الغير. يا ريت كمان ما ننساش سبسكرايب في القناة. ما ننساش لو في أي سؤال عندنا مهم بنسيبه على الهاشتاج على الفيسبوك إيزي إنجليزي. أتمنى يا رب إن احنا إن شاء الله نكون يعني وفقنا في المراجعة السريعة دي. احنا لسه إن شاء الله ما زال عندنا حلقة كمان إن شاء الرحمن هيكون فيها الرايتنج، هنراجع فيها الرايتنج.
أتمنى يا رب إن شاء الله أن أنا أكون فدتكم. كان معكم مستر طه البنا من قناة إيزي إنجليزي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.